السلام عليكم، صباح الخير. كي راكم دايرين بنياتي وليداتي حباباتي؟ كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. ليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، توحشتكم بزاف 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 بزاف. شوفوا هذا الطعام la macaron، كاين هذا الطعام بالذره وكاين الطعام بالعدس. هذا النوعية رائعة رائعة رائعة، والخدمة تاعه سهلة سهلة سهلة، ما يتعجن، ما يشرب الماء بزاف، ما يجي مرغدن، ما يجي والو. كي شغل رانا نخدمو في الطعام تاعنا، طعام اكثر من رائع. شوفوا هذا الطعام ننصحكم به تشروه، وتشروه بكمية زعما كبيرة، خاطرش ما ينصابش في السوق. كاين تاع العدس روعه فاني، ما فيه لبن تاع العدس، ما فيه ريحه عدس، ما والو. بالعكس خير تاع الذرة، كي يصبح الغدوه الصباح يصبح ولا ما تعطيش في ديك الريحة تاع الذرة، وما تعطيش في ديك المرورية تاع الذرة. mais قعدت نفور فيه، ما وريتكمش الطريقة، سمحوا لي على خاطر ما كنتش باغية نصوره، بصح كي عجبني بزاف وخرج لي ما شاء الله وفرحت به بنتي، اي قلت والله لا صورته. شوفوا هنا فورته زوج تفويرات عادي كيما طعامنا، نغسلوه، نديرو فتيته زيت، خلوه يشرب، بعد نفورو التفويره الاولى ونشربوه عادي بشوية محامي، ونعاودو نفوروه. شاهيه غطي الكسكاس مين تبغي تفوريه باه يطيب لك الذرة شوية عاصي في الطياب تاعه. شوفوا هنايا درت شوية زبيب فوق، كما تعرفوا السفه العادية تاعنا نديرو الزبيب. هنا عندي شوية دهان تاع عرب، دهان تاع عرب ماشي المارغرين ولا، درته يذوب. شوفوا راني نحل فيه، شوفوا الطريقة تاع الحل تاعي. شوفوا ما يتعجن، ما فيه والو. شوفوا كأن حتى الريحة تاعه تاع الذرة ما فيهش. بصح راني نقول لكم تاع العدس يبقى افضل من تاع الذرة في البنه. الغدوه الصباح ريحته مليح، درت له حطيته في الزلافه كيما هكا بالسكر والبيض عادي كيما السفه تاعنا العادية. هنا زيت شريت شكاير حليب، خرجوا لي حامضين روبتهم. شوفوا جا روعه روعه هذا الطعام. صدقوني خواتاتي السيلياكيين والسيلياكيين، شوفوا شروه بهما كان. وغادي نقول لكم باللي دائما يكون عندكم الامل، يكون عندكم الامل باه تواجهوا الحياة. شوف بنتي انا الحمد لله ريحت وراهي غاية وما شاء الله عليها، وكملت قرايتها وراهي دير في la mémoire تاعها، ودارت les formations تاع l'angloriste، وهذه خدمتها راني نوري لكم فيها باه يكون عندكم pouce في الحياة، وما تقعدوش غير هاني وجع، هاني مريضه، ها l'anémie، ها ها ها. انا عارفين باللي الصحة قليله، لكن الامل يكون فوق الصحة واكثر من الصحة. هذه هي اعمالها وهذه هي خدمتها، وهذا هو الطعام اللي راني نوري لكم فيه. نتمنى لكم تشاركوا ها وتدخلوا la page تاعها وتشوفوها وتكون عليكم منبر. وفي الاخير سلام.